عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 837، ونحن في الزكاة في محور إيتاء الزكاة، بمعنى أن تؤدي الزكاة المالية آه، إلى تزكية المؤمن في قلبه وفي سلوكه مع الناس ومع رب العزة جل وعلا. وهذه الحلقة بعنوان الزكاة المالية حق عليك أو دين عليك. الله سبحانه وتعالى ذكر بعض الحقوق المالية على المؤمن، ومنها كتابة الوصية للوالدين والأقربين بالعدل والمعروف حقا واجبا مفروضا على المتقين قبل الموت. قال سبحانه وتعالى: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. حقا على، مش حقا لي، حقا على. فحقا على يعني دين، يعني واجب، يعني لابد أن تفعل ذلك الحق، لابد أن تؤدي ذلك الحق. وربنا سبحانه وتعالى يعني أوجب حقا للمطلقة قبل الدخول في متعة مالية بالمعروف. يعني لما يعني تطلق امرأة قبل الدخول بها فلها متعة مالية. قال سبحانه وتعالى: لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره على المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. البقرة 236. هناك حق للمطلقات بعد الدخول في المتعة المالية المعروفة، يعني إذا دخل بها وطلقها يبقى لها متعة. يقول سبحانه وتعالى: والمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. هنا دايما سبقى حقا على المتقين، حقا على المحسنين. ده معنى ذلك الذي يشعر بهذا الحق والذي يشعر أن عليه حقا لابد أن ذلك هو المتقي الذي يتقي الله جل وعلا، وحسابه عند ربه في هذا. ده بالنسبة للحقوق التي نص عليها رب العزة جل وعلا في القرآن الكريم. بعد كده ندخل في حق الصدقة. الله سبحانه وتعالى كما قلنا: المال مال الله فآتوا من مال الله الذي آتاكم. معنى هذا أن الله سبحانه وتعالى ابتلاك فأعطاك مالا، وابتلى أخاك فقدر عليه رزقه، ويختبرك هل أنت ستعطي حق أخيك في المال الذي أودعه الله عندك أم لا. بالتالي طبعا كما قلنا يعني ممنوع أن تمن عليه أو أن تؤذيه، أنك تعطيه حقه. الله سبحانه وتعالى أشار إلى حق الصدقة بنفس تعبير الحق. منها قال سبحانه وتعالى في الصدقات: في الصدقة من الزروع والمنتجات الزراعية، ويكون إخراجها بمجرد وقت الحصاد، مش يقعد ينتظر بقى إلى الحول أول ما تطلع. يعني طبعا هو النباتات بتختلف في وقت الثمر، يعني الرز له وقت، القمح له وقت، المانجا لها وقت، يعني كل حاجة لها وقت، الخضروات لها وقت. فكلما يأتي وقت إنتاج الثمر منها لابد أن تعطي وقتها، يعني لو تعطي الحق المفروض عليك وقت حصاده. قال سبحانه وتعالى: والذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا نوع المسلمين. قال لك: وآتوا حقه يوم حصاده. إذا هذا الثمر عليه حق، أنت تملك هذا الثمر وعليك أن تدفع الحق للمستحقين. عموم الصدقة على كل أنواع الدخل. يقول سبحانه وتعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. ده الإسراء 26. وفي نفس سورة الروم الآية 38 قال: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله ولكم المفلحون. هنا آت ذا القربى حقه وفآت ذا القربى حقه. هنا الحق لذوي القربى والحق للمسكين، الحق لابن السبيل، متكرر في الآيتين في سورة الإسراء وفي سورة
الروم. وفي سورة الذريات وفي أموالهم حق للسائل والمحروم، دي سورة الذريات الآية 19. وفي سورة المعارج والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. طبعا سنتعرض لموضوع الحق المعلوم هذا في حلقة قادمة إن شاء الله عن مقدار الزكاة المالية. واضح بقى أن وصف الصدقة بأنها حق يعني واجب الأداء، وواضح طبعا أن هذا لأن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق، هو الذي يرزقنا، وبالتالي يقدر في الرزق على بعض الناس فيكون فقيرا، ويوسع في الرزق على بعض الناس فيكون غنيا، وهذا اختبار لذاك وذاك. الله سبحانه وتعالى يقول آمنوا بالله ورسوله وانفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير، الحديد الآية 7. ده يعني كونك تشعر أن المال الذي معك هو مال الله، وأن عليك حقا واجبا ودينا لابد أن تدفعه ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى، هو الذي سيجزيك على هذا. وربنا قال يعني وسيجنبها يعني عن الجهنم الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولا سوف يرضى. يعني إذن بقى يعني هذا يوضح يعني حين تعلم أن عليك حقا دينا لرب العزة تعطيه للمستحقين من مالك الذي أعطاه لك، هذا الذي يجعلك في صلاة مع الله جل وعلا، في صلة مع الله. الصلاة اللي هي صلة، في الصلاة المعروفة كما قلنا هي أنت يعني تجدد صلتك بالله جل وعلا في الفرائض الخمس. في المال أنت أيضا تجدد صلتك برب العزة حين تخرج ما عليك لرب العزة في صورة حق مفروض عليك للمستحقين أي لأصحاب هذا الحق. وده بقى معنى الاستخلاف. فالاستخلاف ربنا سبحانه وتعالى أكرمك واستخلفك على مال، بقيت مليونير مثلا، ربنا استخلفك على هذا، هو صاحب المال وأنت مستخلف عليه. إذا لابد أن تشعر بالامتنان وبالشكر وبالحمد لربك جل وعلا، ويكون التعبير عن هذا الشكر وعن هذا الحمد أن تقدم الدين الذي عليك. وإذا قدمت الدين الذي عليك الله سبحانه وتعالى يعني يخلف عليك يعني يعطيك، يستخلفك في مال أكثر، لأن يعني ثواب الصدقة في الدنيا وفي الآخرة. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم الحصص القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.